Bonjour, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous avons étudié la séquence 3, la leçon de la fiche. Bon, l'objectif de cette séquence 3, c'est lire et produire une affiche. الهدف ديال la séquence 3 هو قراءة وإنشاء ملصق. Bon, الدرس ديال اليوم هو lecture et production d'une affiche. قراءة وإنشاء ملصق. L'objectif de cette leçon هو lire une affiche هو قراءة ملصق. Bon, le support الدعامة قالك les bons gestes au quotidien هما الإجراءات الصحية أو الإجراءات الصحيحة اللي كنستعملوها اللي خصنا نستعملوها يوميا. Bon, la première geste c'est j'éteins la lumière et les appareils électroniques sont les laissés en position veille. قالك غادي تطفي الضوء والأجهزة الكهربائية وما غاديش نخليها في وضعية الاستعداد. مثلا بحال عندنا الرارونج كيف ما كنقولوا له الرارونج عندنا ما غاديش نخليوه في البريز واخا ما يكونوش دايرين فيه لي شارجور و اتسيتيرا. ضروري ما خصناش بلا ما نخليوه هو في البريز ديالو في الضوء دونك نحيدوه. لا دوزيام جيست سي جو بيس لو شوفاج نخفض الحراره. مثلا هذاك لو شوميني اللي عندنا غادي نخفضوا له شويه الحراره ونلبسوا شي حوايج مثلا لبسوا حوايج ديال الصوف باش نحافظوا على هذيك الضوء والكهرباء والحراره ديال المهم لبسوا حوايجنا باش نحافظوا على المهم نحافظوا على الدار ديالنا مثلا ما نخليوهاش انها ما نضيعوش وما نبدروش. لا troisième geste c'est je prends une douche rapide plutôt qu'un bain. غادي نستحم بسرعه بدلا من انني نستحم ببطء. مثلا ناخذ واحد دوش دغيا بزربه ماشي نبقى عاد ندير هادي 3 ديال المرات شامبوان ندير هاد الشامبوان هذا ديروا دغيا قضيو حاجتكم وصافي. بون هنايا je n'utilise l'eau chaude que quand j'en ai vraiment besoin. قالك غادي نستخدم الماء الساخن فقط ملي كنحتاجو ماشي غادي نبقى غير شعل وطفي نبقى غير نخلي الماء مطلوق بحال ما حيت حنا عندنا هذاك لافابو كيف ما كلشي كيعرف كلشي عنده لافابو الماء ديالو مجهد ولا وحنايا كنبقاو كنغسلو يدينا وهو الماء غير كيشرشر كيضيع. دونك نحاولوا اننا نخفضوا نكحزوه للجهه اللي كتخفض الماء وصافي باش الماء ما يضيعش. La cinquième geste c'est je ne gaspille pas le papier. Par exemple, j'utilise les deux faces du feuille. قالك ما نضيعش الورق. على سبيل المثال نستخدم هادوك الجهتين بجوج ديال الورقه. مثلا هاد الورقه غادي نستخدمها وتا اللور ديالها غادي نستخدمو الصفحات بجوج. La sixième c'est j'achète des produits respectueux de l'environnement. نشري شي منتجات صديقة للبيئة اي مثلا نديرها على الباب ديالي لا ترمي الازبال باش ما حتى شي واحد ما يبقى يرمي الزبل حدا الباب ديالك حدا الباب ديال الدار اولا باش يكون في الحمام شي واحد باش حدا الباب ديال الحمام تكتب لا تسرف في المياه اولا كونسا بحال هكا. هنايا لا سيتيام سي جو تري مي ديشي نفرز النفايات ديالي. مثلا انا ترس لي شي كاس ديال الزاج غادي ندير هنايا مثلا ميكا ديال الزاج وهنايا ميكا ديال القراعيد البلاستيك اللي مبقيتش محتاجهم المهم غادي نفرز النفايات ديالي. هنايا الثامن je ne jette pas les médicaments ou les ampoules avec les autres déchets.
قالك ما نتخلصش من البطاريات او الادويه او المصابيح الكهربائيه مع النفايات الاخرى. مثلا شي طفل غادي يلقى شي تما كترمي نتا شي دواء، غادي يلقاه تما، غادي يقول راه نشربو ولا باش بالي نبرا ولا شي حاجه. الاطفال ما عندهم عقل، ايوا غادي يشربو في الاخر تقدر نتا تسبب له في الموت. بون غادي ندوزو للتاسعه. Je me déplace à pied ou à vélo pour les petits trajets. قالك نحاول انني نتجول، مثلا نتجول سير على الاقدام او لا بالدراجه في الرحلات القصيره، بلا ما نستخدم انا الطوموبيل ديالي باش نمشي نسخر الحانوت، نمشي مثلا نبغي نشري شي حاجه، بلا ما نستخدم الطوموبيل نستخدم مهم نمشي غير على رجليا اولا نمشي على الفيلون ديالي etc. لا دي le 10 le 18 c'est je le peux pour les grands voyages je choisis le train. قالك الا استطعتي لهذوك الرحلات الطويله نختار القطار. القطار كيطيح شي شويه غالي اولا كيطيح شي شويه رخيص على طاكسي، اما ناخذ هنايا طاكسي، هنا طاكسي، هنا طاكسي، هنا طاكسي، نمشي نيشان في رحله وحده على القطار. بون غادي ندوزو دابا لوطر باج، الباج دو ليكزارسيس. بون هيا لا باج قالك j'observe et je découvre. ولاحظ واستكشف. premier exercice قالك j'observe le support et je complète le tableau suivant. غادي نلاحظ الدعامه ونكمل الجدول تاع الدعامه اللي قريناها، اللي فيها دي ديال اللي فيها 9 ديال البارتي الاجزاء. بون لو تيتر دو سوبور، العنوان ديال الدعامه هو لي بون جيست او كوتيديان. بون لي بون جيست او كوتيديان اللي ما عرفتش يكتبها انا كنمليها عليكم، راها كاينه في لوطر باج. لي بون جيست او كوتيديان لي زيليمون كي لو كومبوز، العناصر المكونه لهاد الدعامه هما l'image et des images et du texte. بون غادي نكتبو image plus texte. image avec s حيت beaucoup ديال les images. image texte plus texte. بون غادي ندوزو، المهم هنا كان اللي ما شافش الكتابه مزيان image avec s plus texte avec s. le nombre de parties ou unités، العدد ديال الاجزاء او الوحدات هو دي ديال لي بارتي، 10 ديال الاجزاء، دي بارتي. بون غادي ندوزو لا دوزيام اكزرسيس. قال combien y a-t-il de vignettes petit image dans cette affiche. قالك شحال ديال الصور المصغره اولا الصور الصغيره اللي في هذاك الملصق اللي كاينه في الملصق. بون كاينين 10 ديال لي فينيات، 10 صور مصغره، دي فينيات. Bon, le troisième exercice قالك combien y a-t-il de consignes ou recommandations. قالك شحال كاينه من تعليمه اولا توصيه اللي موجودين في الدعامه. كاينين 10 دي كونسيني، 10 تعليمات، دي كونسيني. بون غادي ندوزو دابا جو كونستروي لو سونس، ابني المعنى. le premier exercice à quoi servent les images par rapport au texte. قالك شنو هي الفائده ديال الصور بالمقارنه مع النصوص. بون شنو هي الفائده ديال الصور بالمقارنه مع النصوص. بون les images montrent ce qui était écrit dans les textes. الصور كتبين لنا شنو تكتب في النص، كتوضح لنا، كتزيد توضح لنا. مثلا نتايا ما عارف شنو هو لابورت،
مثلا انت ما عارف شنو هو شنو هو لو سانج، غادي يكتبولك في الصوره، غادي يرسملك قرد، هو لو سانج بالفرنسي. بون غادي تعرفها هكا كوم سا. les images montrent les images les images montrent les images montrent ce qui était écrit dans les textes. Bon, les images montrent ce qui était écrit dans les textes. غادي نشوف دابا la deuxième exercice. قالك quel est l'émetteur de ce document. شنو هو المرسل ديال هاد الوثيقة؟ اللي يرسل هاد الوثيقة هو الموقع ديال www، هو اللي يرسل هاد الملصق، هو الموقع ديال www. غادي تلقاوها في الاخر ديال لو سوبور اللي في لوطر باج، لا باج 33. www point des faits pour la terre. ولكن مجموعين، زعما مجموعة الكتابة، حيت هكا كتكون كتابة ديال المواقع. org crochet slash junior. بون هذا هو الموقع ديالهم اللي هما اللي يرسلوا هذا الشيء. شكون اللي يرسل هذا الشيء؟ هذا الموقع اللي يرسل هذا الملصق. لا troisième exercice كي لي لو بيبليك فيزي. شكون هو الجمهور المستهدف؟ تو الموند، زعما كلشي مسؤول انه مثلا يستعمل، كل واحد مسؤول على هذاك الشيء اللي قالونا هما. مثلا كلشي خصو يفرز النفايات، مثلا يدير الزاج مع الزاج، ما يرميش الادويه في النفايات كوم سا. بون تو الموند، الكل اولا العالم كامل، تو الموند. La quatrième exercice quel est l'effet souhaité par les recommandations. شنو هو؟ قال لك الاثر ديال التوصيات. هاد الاثر ديال التوصيات انهم وصاونا شنو نديروها شنو نديرو، شنو الاثر ديالها على الناس. Bon, les humains apprennent à vivre. الإنسان كيتعلم كيفاش يعيش. les humains هو الناس أو البشر. les humains apprennent à vivre. Bon, غادي ندوزو لا 5e exercice. Bon, le 5e exercice كيقول quel est le genre du support. شنو هو النوع ديال هاد الدعامة. Bon, le genre du support est une affiche. هو ملصق. Le genre du support est une affiche. كما كتشوفوا une affiche. Bon, غادي ندوزو دابا الجغرافيا. L'affiche est un support de publicité destiné à être vu dans les espaces publics. On l'applique souvent sur les murs ou les vitres. قالك الملصق هو واحد الوسيله اعلانيه كتهدف للرؤيه، كتهدف انك تشوفها في الاماكن العامه، غالبا كتلقاها في الجدران او على النوافذ. Il véhicule par le texte et par l'image un message qui doit être clair, efficace et accrocheur pour
لو بيبليك سيبلي. وقالك كينتقل من خلال هادشي، كينتقل من خلال النص اولا الصوره. المهم كتكون فيها النص والصور اولا رساله كيكون ضروري كتكون واضحه وفعاله وجذابه للجمهور المستهدف. مثلا انا شي تصويره غادي نرسم فيها طفل مسكين الاطفال الافارقه مساكن كيموتوا بالجوع، الجمهور غادي يتجذبوا هذيك وغادي غادي المهم غادي يحاول غادي يتاثر حتى هو وغادي يحاول يلقى شي مساعده. بون غادي ندوز دابا الجو réagir. Es-tu d'accord avec les actions énumérées dans la fiche, les bons gestes au quotidien justifier ta réponse. هذا السؤال غادي نخليه لكم نتوما. قالك واش كتوافق على الاجراءات اللي مذكوره في الملصق ديال الاجراءات الصحيحه اليوميه، علل جوابك. بون هذا السؤال غادي نخليه لكم نتوما. غادي ندوزو دابا الجوغ انفيستي حتى هذا السؤال ديال التثمير غادي نخليه لكم نتوما. je cherche des affiches et je les lis pour comprendre le message qu'ils transmettent. قالك غادي تبحث على ملصقات وغادي تقراها وغادي تفهم الرساله اللي كتبغي توضحها لينا. هاد الملصق كيبغي يوضحها لينا. بون غادي ندوزو دابا الجو فاليو. قالك suis-je arrivé à، قالك واش وصلتي الى relever les éléments dont se compose la fiche، واش وصلتي لتحديد العناصر اللي تصنع منها هاد الملصق. واش وصلتي ل comprendre le message transmis، واش وصلتي لفهم الرسالة المنقولة. واش وصلتي ل dégager la relation texte image، واش وصلتي لتحديد العلاقة ما بين النص والصورة. وي هادو كاملين انا متاكده انكم غادي تكونوا فهمتوهم في هاد الدرس ديال اليوم. بون غادي نديرو علامه. بون سي لا فين دو سيت لوسون. ما كيبان لكمش؟ بون سي لا فين دو سيت لوسون. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا. ما تنساوش ديروا لايك للفيديو، تشتركوا في القناه باش يوصلكم كل جديد. allez au revoir et la prochaine vidéo ان شاء الله.